الله جيب لنا القصيدة هذه نتاع الجمل ونقول فيها. هي دالها الألوان نتاعها قصة إهانة الجمل، قصة البعير كي يتهان، قصة البعير كي يتهان. نحكي لكم اليوم عن نواش صرا. دار عليه الزمان ما ولا شمان، ورماه بعيد لوحو هاد الخطرة، ولا حالو يشف ويبكي بكيان كي تتفكر على هكا الهجرة. ملقاش اللي يحن عنه يا الأخوان، حتى من كان له رفيقه في الصحراء، انساه وبدلو بذاك رخيص الشان، سنين مرافقون كرديك العشرة. سكر عنه البر ما خلى بيبان، وبنى عنه حيوط والحق للشجرة، نتفوها من البر خلوه أريان، شوف بعينك وروح واعمل له دورة. وبكيت على البعير كي شفته حيران، مطاه ضراه بين مسمار وحجرة. بعد اللي كان في وطانه كالسلطان، هو صاحب الراي ما غيره شخرا. الله دار انقلاب ليه ونجح ذا الشيطان، من داره خرجوه عنه يعاني بالحقرة، ولا هاي مينوح خيوان وعطشان، دوك اللي يفهموه هجروه بمرة. كان مقيد بيار يرتاحها سرحان، واليوم منين صد يلقاها عطرة، حالو بينه وبين هذير وبنيان، رومبليات تحتهم عملوا حفرة. بشلوك محدين ماضين النيبان، جاي يدخل كسروه كسرة في كسرة، في قتلوا نافعين يتفنوا في تفنان. الله يهدي اللي فكر هاد الفكرة. مين وسقاوه راه الجشين كي سم التعبان، عصفوا عنه ببيل فلقوه بعصرة، نوباتي كتفوه ذنب حبال متان، نوباتي قطعوه بسيوف وشفرة. ما خافوا من الله ما حنوا تحنان، باقين وقيموت دزوه بذفرة. ما عندي ما نقول في هذا ما عندي ما نقول، راه الوقت شيان، راعي له لا سحاب لا صبت مطرة، نساو الخير كي اللي عمره ما كان، ونكروا خصلات دارهم وقت التوراة، هزوا عنه سلاح ساروا في الوديان، وعان المجاهدين في حرب الكفرة. عنده تاريخ زين كتبوه العربان، وقصايص ياسرين عنه مشهورة، يكفيك سميته وذكره في القرآن. جمال صحيح زين زايخ في الخطرة، ما يشكي ما يقول لك راني عيان، متصيقة دايما يلكك في الشر. في وقت اللي بقيت حاضر لك فرحان، وقت نعولت فيلم سولا بكرة، ما تكيدوش الوعار ما يقعد شامبان، ما تهمو كي تجيه طلع على حدرة. لا دي مارور لا زهر نوى جيران، وين تعول تروح خافي في السطرة، لكلينياتور لا سطب لا دويبان، يمشي في الليل ما يتيش على القمرة. لكلينياتور لا سطب لا دويبان، يمشي في الليل ما يتيهش على القمرة، ربي خلقه سخره الكياب بالبيان. لو له ما يعودوا عنك خبرة، خدم جدك وجد جدك يا إنسان. مدة قرون قبل ما هكا يصرى، عنه تحمل ثقال ما بين البلدان، نوبة للبادية ونوبة للدشرة، لقفال تروح بيه منا للسودان. بلدان افريقيا البيضة والصمرة، عز الرجال راكبة عنه فرسان، دوك اللي يفهموه داروا له قذرة. كانوا يبقوه حاطين صاحب شان، من حبه يعرفوه حتى بالجرة، تتبهى به فاخرة كل العربان. تتبهى به فاخرة كل العربان، يا محلها محلها صفته ومحلها بنظرة، كي تلقاها مقرصة شبه الغزلان، كأنها طيور في الجنة الخضراء. يا محلها نياق وفحول وحيران، كأنني نشوف فيها مشهورة، تتراقص في الأعشاب تأكل في السعدان، وما ليها منين كانت مذكورة. مانيش على اليوم راني يا غلطان، راني عالتايكين دوك أهل الشورى، وناشد كل حد مخلص للوطان، وجميع اللي تكون في قلبه غيرة، وأهل البيئة وكل من هنا سمعان، والمعني بالكلام يعمل له عبرة، باقي حق البعير يرجع له ويبان قدام الناس كل ظاهر بالصورة، وندير له قدر وقيمة عز وشان، ماهوش نقدمه خيل الجزارة، لعلنا نخفوا عنه الأحزان، من بعد اللي اسمه ما عادش يبرى. اللهم صل على الرسول عدنان خاتم الدلبيه الاخيره. الله يجزيك خير يا سيدي. شكرا شكرا شكرا.